ولكن خرجك لي عندنا نقليه له. عم تجيك رسائل السكر والرز. لا والله. والله بطلي. بطلت انا بطلت. الله يساعدني على هالرسائل، موتتني. دهورتني الدهوة. شو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ضبة. ولك شو في؟ رسالة. لك شو رجفان على الرسالة، شو في؟ هي رسالة. الرحمن الرحيم يا ربي دخيلك. شو بك يا زلمة رجفت هيك؟ فكرت رسالة السكر والرز، هيمني معي مرة. ليه؟ معلمي من وقت اللي فعله لا تطبق الوين تبع البطاقة الذكية. إيه؟ معلمي دخل وهي وكلها بتجي رسالة بمرة. ليه؟ جدي. ايه. حول الرسائل بطاقته على رقم هاتفي. وشو صار بقى؟ دق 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 6 الصبح، المساء، الظهر، مرحبا جدي، شوف لي رسالة الغصب الله كنا جاية، شوف لي أي كازية جايتني بنزين، شوف لي السكر والرز والعوامي والبازين لايمة جاية. نعم كارثة يا زلمة. سبب لي مرض قرفت حياتي يا هيدا زلمة. عندنا ستي نفس الفيلم. ولك يا أخي وقفوا لا تطبق القرد السود. والله ذبحينا ذبح. تنزبط الأمور أو يبعثون بالحمام الزاجي. نعم. عمي دوخني. لك عجل عجل. خرج شو عجل في؟ جدك جاي على الطريق. جدي جاي على الطريق. اي والله. دخيل يسطر على عرضي، قليل له ميت 100 سنة، ما تغرق، ما تحرق، عضيته العقربي، ولك مات من ورا غلاء الاسعار، ولك وقع بخزان الكازي وما دخيلك روحي. يلا يلا. بده يسأل عن الرسالة. اهلا جدي، والله له 100 سنة ميت من ورا جرة، من ورا انفجرت فجرة الغاز. خلينا هاي نضل نشوف عندك الريحة. هذه حيطة عندي مراقبة على جدي كلها بيطلع وبيجي. ايوه. اعطيه راتب شهري ترتاح منه. والله اريح لك يا عمي. جيتني رسالة، جيتني راح صر حمامة زاجل وهو يقول لي جيتني رسالة. حاب تنتحر من ورا هالموضوع. كنت راح انتحر، بتعرف شو هذه المرة شو صار فيني؟ والله. قاعد عندي سهرة، جيت الكهرباء حطيته لهاتفي بالشحن، نسيته، توقفت انا. ايه. ما يدق الباب خبيط 4 الصبح. قلت شوف. شوف انا ابصل يا معلم، تيفيقني بواحد 4 الصبح. قلت شو بده؟ طلع جدي. شو بده 4 الصبح؟ قال والله جيت رسالة على هاتفك، شوف لي كأنها هي رسالة الغزا جدي. هوني انا انجلطت بعرضي، كنت مفكر بالاول احمد مدني رجع من جبل على تشرين. يا عمي بدنا نبيع الهواتفنا. حيت بي وبيك عمري بقى محمل الا الهواتف بالجاكرفه. بدنا نبيع. يا زلمه رحمة هانو لحلو يمد بقى صار عمره 200 سنه، ودي بدنا رساله ودي. خيو لا بقى العب ما نحن ولا تشحموا. يا نهار بريشنا، خلينا يجيك بسعينا.